غدا مباراة الربع النهائي اللي غادي ياخدها المنتخب المغربي ضد منتخب تنزانيا في الشان. مباراة اللي ما سهلش على المنتخب المغربي لان المنتخب التنزاني قوي بزاف وهو مول المرشحين للفوز بهذه النسخة وقدم دور مجموعات اللي قوي بزاف، ولكن حتى المنتخب المغربي مع طريق سكيتيوي راه ما ساهلش. وفي هذا الفيديو هذا غادي نديرو تحليل مباريات دور المجموعات لكل من المنتخب المغربي والمنتخب التنزاني. غادي نشوفوا باختصار شنو قدم كل واحد منهم وشنو هما نقاط الضعف ونقاط القوة ديال كل منتخب. ونبداو بالمنتخب المغربي اللي دخل منافسة كأس افريقيا للمحليين 2025 وسط انتظار كبير من الجماهير، خصوصا بعد ما شاركناش في نسخة 2023 اللي كانت منظمة في الجزائر بسبب المشاكل اللي كانت بين الجزائر والمغرب كيفاش ما خلاوناش نمشيو في رحلة مباشرة من المغرب للجزائر. فاللاعبين المحليين ديال المغرب داخلين بواحد الضغط، ولكن رغم هذا الضغط استطاعوا يحققوا نتائج ايجابية في دور المجموعات وتأهلوا الربع النهائي. ندخلوا الان نقاط القوة ديال المنتخب المغربي. المنتخب بان منظم في المباراة الاولى ضد انغولا، حافظ على نظافة شباكه وبين صلابة دفاعية واضحة، وحتى هجوميا المنتخب المغربي كان حاضر، خصوصا في مواجهة الكونغو الديمقراطية اللي سجل فيها 3 ديال الاهداف كاملة، اهداف من طرق مختلفة ومن بزاف ديال اللعابة، وهذا الشيء اللي بين ان الفريق عنده اكثر من لاعب يقدر يصنع الفارق هجوميا. كذلك المنتخب بين على قوته البدنية المهمة وفعالية في الضغط على الخصم. خطة الضغط العالي والضغط العكسي اللي حطها طريق سكيتيوي اغلب الاحيان اللاعبين كيطبقوها على اكمل وجه، وهو اللي كان كيخلي المنتخب ديالنا يفرض الايقاع ديالو والاسلوب ديالو على الخصوم. ولكن في المقابل كاينين مجموعه ديال النقاط السلبيه ونقاط الضعف اللي خاصها تعالج. خط الدفاع رغم انه كان قوي في بعض المباريات الا انه بان ضعيف في مباريات اخرى بحال مواجهه الكونغو الديمقراطيه، وايضا في المباراه اللي خسرناها امام كينيا كاين مشاكل في التركيز عند خط الدفاع، خصوصا في الركلات الثابته والتمريرات العميقه. وزيد على هذا الشيء الانسجام مازال ناقص بين بعض الخطوط وبعض اللاعبين مازال ما منسجمينش مع الفريق ولا داعي لذكر الاسماء في هذه الفتره هذه. وايضا نقطه اخرى اللي هي ضياع الفرص. المنتخب ضيع فرص سهله كانت ممكن تحسم ليها المباريات مبكرا. ما خاصش بعض اللاعبين يبداو يتسرعوا في القرارات ديالهم، وخاصنا نتجنبوا هذه المشاكل في المباراه ديال غدا لانها مباراه مهمه، ضرب طيح ماشي دور المجموعات. اي خطا بسيط من هذه الاخطاء اللي ذكرنا ممكن تكلفنا الاقصاء. وندوزوا الان للمنتخب التنزاني، ولكن قبل الا كنتي وصلتي حتى لهاد اللقطه من الفيديو ما تنساش تهبط دابا ودير لايك، وفضلا وليس امرا الا كنتي كتفرج في يوتيوب دير سبسكرايب للاشين، ولا كنتي كتفرج في فيسبوك دير متابعه للصفحه، وتي الا كنتي كتفرج في تيك توك ما تنساش دير متابعه للصفحه. وندوزو دابا لمنتخب تنزانيا اللي بصم على واحد من اقوى العروض في دور المجموعات في كاس افريقيا للمحليين هذا العام. الفريق التنزاني تاهل الى ربع النهائي بعد ما تصدر المجموعه ديالو برصيد 10 ديال النقاط بدون اي هزيمه وبحصيله قويه من الاهداف المسجله والمستقبله. من ابرز النقاط القوه ديالو كاين الانضباط والتوازن، بحيث المنتخب التنزاني لعب 4 مباريات فاز ب3 وتعادل في 1 فقط، وهذه الاستمراريه وعدم الهزيمه كتبين ان الفريق منظم مزيان ومركز. دور المجموعات كامله سجلوا غير 5 الاهداف بينما المنتخب المغربي سجل 8 الاهداف، ولكن هما متوازنين واخا ما سجلوش اهداف بزاف ما دخلش عليهم اهداف بزاف، بحيث في دور المجموعات كاملين تسجل عليهم هدف واحد عكسنا حنا اللي تسجلوا علينا 3 ديال الاهداف. نقطه قوه اخرى اللي عندهم كتعلق بالجانب النفسي الا وهو الحضور الجماهيري الكبير ديالهم في الملعب. ولكن رغم هذه المميزات حتى المنتخب التنزاني بانوا عنده نقاط ضعف، اهمها قله الفعاليه الهجوميه ضد الدفاعات المنظمه، وهذا الشيء اللي بان بوضوح في الماتش ديالو الاخر في دور المجموعات ضد منتخب افريقيا الوسطى. هذا الاخير كان منظم مزيان دفاعيا، ورغم السيطره ديال المنتخب تنزانيا ما قدروش يسجلوا عليهم حتى هدف. اما هجوميا فراه كيعتمدوا بزاف على اللاعب فيصل سالوم، الا قللنا من الخطوره ديال هذا اللاعب وحرصناه مزيان فراه اوتوماتيكمون غادي نقللوا من الخطوره ديال الهجوم ديال المنتخب تنزانيا. اذا الامور واضحه الا بغينا نفوزوا في هذه المباراه ما خاصناش نديروا اخطاء كيف ما كنديروا في بعض المباريات في دور المجموعات في خط الدفاع ديالنا خاص يكون مركز مزيان في هذه المباراه ونقللوا من الخطوره ديال اللاعب سالوم. وايضا خط الهجوم يتخذ القرارات الصحيحه في الوقت الصحيح، يسددوا في الوقت اللي خاصهم يسددوا فيه، ويمرروا في الوقت اللي خاص يمرروا فيه، ويراوغوا في الوقت اللي خاص يراوغوا فيه. ديك الزيادات من بعض اللاعبين ممكن غير تخرج علينا. انا شخصيا تيق بزاف في المدرب طارق سكيتيوي، وكنتمنى اللعابه ديالنا يكونوا في نهارهم وما يخيبوناش ويمثلوا الكره المحليه المغربيه احسن تمثيل. عطيني الراي ديالك في هذه المباراه. تهلاو.